شوف الاخوان، راه باقيين غاديين دابا لواحد البلاصة بعيدة بزاف. تمام. تحياتي لكم الاخوان، اخوان تحياتي لكم، الله يجعل ربي يصبركم الاخوان يا ربي امين. شوف الاخوان الطيور هنا كلهم رابو، وهنا الاخوان الناس راه كتهز بالحمار. شوف هاد الطريقة. إيه. مسكين، حاول تشد ديك اللقطة هذيك زوينة. شوف الناس. شوف الاخوان وكا عباد الله، واش هذا حق ولا باطل الاخوان؟ شوف الحمار غيدوز حدا الكابل ديال الضو. شوف الناس، شوف الاخوان وكا عباد الله. شوف البنية مسكينه. شوف الاخوان هاد السيد الاخوان مول الحمار راه غادي تقريبا داك الجبل اللي من لهيه، شفتوه؟ شوف ديال شحال ديال الطريق غيضرب. انا براسي وعييت، انا وعييت، وما بالكم هاد الناس اللي كبر مني مساكن. الله يحسن عوانك اخي، الله يحسن عوانكم يا ربي، تحسن عوانكم ود الاخ. الاخوان اللهم ان هذا منكر الاخوان، هاد الناس راه منسيين هنا والله حتى منسيين. فين هو الأخ؟ شوف فين تيدوزو الناس، تيدوزو من هذا الواد. راه الدوار، راه الدوار، راه هو الدوار الفوق. هو تيبان لك الشجرة ما بين هاد الجبل وهذا. شوف الاخوان الدوار فين كاين، ما غاديش يبان لكم مزيان، وانما شوف راه هاد الحمار ان شاء الله شوف فين غادي يمشي بهاد السيد. وكواك عباد الله. الاخوان راه هادشي راه ان اللهم ان هذا منكر. شتا الاخوان داك مول الحمار منين هبط؟ شي راه سير تبعو كاع انت هذاك. ما فين غادي؟ ديك البلاصة فين غادي؟ شوف الاخوان راه تبعت مول الحمار تبارك الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. اخوان شوف الاخوان اللهم ان هذا منكر، اللهم ان هذا منكر الاخوان، اللهم ان هذا منكر الاخوان. شوف شحال ديال الطريق غيضرب هذا السيد هذا. اللهم ان هذا منكر الاخوان، اللهم ان هذا منكر. اخوان بارطاجيو هذا الفيديو لهاد الدوار، لهاد الناس اللي في هاد الدوار هذا راه محتاجين، ومحتاجين ديال المعقول الاخوان. السيد راه خلى لكم النمرة اللي غتصلوا به ان شاء الله، وغادي يوريكم الدواور هنا اللي محتاجين اللي ديال المساعدة. كنتمنى هذه الرسالة توصل للاخوان، الله يرحم والديكم. سير مازال طلعنا هنا وتبان. ما شاء الله. هاد السيد مسكين. هاد السيد دارو حتى هي مسكينة. من برا تتبان. الله يرحم والديك الحاج، ما تبانش في ديك الدار اخي. كيمشيو للجنان، الجنان كيف الله يحسن العوان الاخ. شو مساكن؟ واكوا. كلشي في الزنقة. راه ما كاين شي حد مازال غيدخل الدار. نستشروا بالعيالات واش بغاو يتصوروا ولا لا. اللي ما بغاش يتصور، اي اللي ما بغاش يتصور ماشي مشكل، اللي باغي يتصور حنا ما علينا غير نبلغوا الرسالة ديالكم ان شاء الله. السلام عليكم.